السلام عليكم، عدنا من جديد في فيديو توعوي. اليوم نعطيكم علامات نتاع فرينة، سواء كانت من الشعير ولا القمح الصلب ولا اللين، علامات ممتازة. ونبدأ بعلامة دار الحلو، هذه علامة ممتازة، هذه فرينة الشعير. وعندهم أيضا فرينة القمح الصلب اللي نخرجوا منه السميد. نروحوا ثاني علامة، علامة عمور فرينة كاملة من القمح اللين. هذه العلامة تحسنت بزاف والقيم نتاعها كامل تبدلوا وكامل طلعوا. مثلا نسبة الرماد اللي هي 1.75، كل ما تكون فوق 1.2 راه الفارينة راح تكون ممتازة. حتى الألياف نتاعها 4.25، معناتها فارينة ممتازة، وشخصيا أنا نستخدمها. أيضا عندهم منتج سميد كامل يعني من القمح الصلب ممتاز، نسبة الرماد فيه 1.5. قلنا كل ما تكون فوق 1.5 كانت مليحة، حتى نسبة الألياف راهي 4 غرام. وعندهم أيضا منتج آخر اللي هو فارينة القمح اللين بجنين القمح، هذه صح ينحو فيها منها شوية نخالة، ولكن القيمة نتاعها كقيمة بروتينات وألياف راهي ممتازة. الألياف هنا راهي 5 غرام. ننصحكم بهذو 3 علامات من عمور. ودركا نروحو لمنتجات ماما جديدة، مثلا فرينة الريف. كي تلقى المكونات راح تلقى فرينة الشعير المحمص، فرينة الجودار، وفرينة القمح اللين. أنا اللي تهمني أكثر هي القيمة اللي تقدمها لي. الدهون راح تلقى 2 غرام، الكربوهيدرات 50، واللي تهمني بزاف هي الألياف 3.84 يعني قريب 4، والبروتينات 8 غرام، يعني ممتازة. عندهم أيضا فرينة الجودار تاعهم راهي فرينة ممتازة. كي تلقى المكون تاعها تلقى فرينة الجودار وفرينة القمح اللين. كما قلت لكم أنا نركز على القيمة الغذائية اللي تقدمها لي. الألياف هنا راهي 6، البروتين راهي 9، حتى الكربوهيدرات 48 أقل من فرينة الريف. وعندهم فرينات متعددة الحبوب أيضا القيمة نتاعها ممتازة. لاحظ مع الألياف 4.7 والبروتينات 13. أنا شخصيا نفضل نخلط هذه مع فرينة عمور، تحصلوا على خبز ممتاز. عندكم أيضا فرينة الشعير الكامل من علامة الطاحونة الخضراء، هذه علامة ممتازة وشعير محمص وممتاز. ننصحكم بهذه العلامة إذا لقيتوها، وإذا ما لقيتوهاش نشرو فرينة دار الحلو. بالنسبة لمرضى السلياك ما نسيتهمش، خيرت العلامات اللي ما فيهمش حتى إضافات. عندكم هذه العلامة المكونات تاعها ذرة فقط، وعندكم السميد نتاعها، هاي علامة ممتازة ننصحكم بها لمرضى السيلياك، سواء كان سميد تاع ذرة أو فرينة تاع ذرة كما شفنا في الأول. عندكم هذه العلامة أيضا سميد الذرة كما راكم تشوفوا أمامكم، حتى القيم نتاعو ممتازة، والألياف طالعة 3.4 غرام في كل 100 غرام. وعندهم أيضا فرينة نتاع القمح، عفوا نتاع الذرة أيضا ليهم كما راكم تشوفوا أمامكم، حتى القيم تاع الألياف عندكم راح تلقى 3.9. إن شاء الله تكونوا استفدتوا من الفيديو، والسلام عليكم.